كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ شميشه والجو رائع، وانا اليوم فرحانه. غتقولي لي علاش؟ المهم راه باينة من العنوان. ماما جاية اليوم، غتوصل ان شاء الله غدا. بس قول لي normalement الطيارة عندها مع 11 الليل في ساو باولو، ولكن ما بين ساو باولو وكوريتشيبا كاينه تقريبا واحد 6 سوايع، يعني عندها الطريق. خدينا ليها شيفور، داكشي كامل اللي غيجيبها من تما لهاد المدينه، حيت انا قالت لي الطبيبة ما ديبلاصيش، ما نقدرش نمشي حتى لعندها عاد نجيب. هادشي اللي كنت ناوي ندير في الاول، ولكن غنتعذب، والطريق 6 سوايع في 6 سوايع 12 ساعه، راه تبارك الله على الطوموبيل. المهم راكم عارفين، انا قلت لماما تصور لكم لقطات من الاول ملي كانت يلاه غادا للمطار، واخا راه التليفون ما عندها شي qualité زوينة في التصوير، ولكن quand même المهم تصور لكم الاجواء وتوريكم داكشي. فان شاء الله راه غتجيو ديك الساعة اراك الفيديوهات داكشي كامل، راكم عارفين. هاد الفيديو غيكون غير كيفاش جات ماما وداكشي والاجواء الايامات الاولى، خاصة هي يلاه تادابط، راكم عارفين التوقيت راه بيناتنا 4 السوايع، داكشي كيكون صعيب شويه. وان شاء الله الفيديو الجاي غيكون فيه تشوفوا شنو جابت ليا ماما من المغرب، حيت تبارك الله كاع les appels vidéo ديالنا في المغرب منين انا كنت هنا وهي باقا في المغرب كانت كتجيب لي داكشي، راه ما يمكنش، راه ما خلات ما جابت. راه تقريبا دابا المهم هي دابا تكون ركبات في الطياره، راه ال bagage ديالها راه باليزه وحده كانت عندها فيها 30 كيلو، تبارك الله. جاب الله واحد البنت مسكينه ظريفة في المطار، دارت زعما تعاملات معاها زوين وداكشي، ودوزات لها الباليزه وما خلصتش عليها الزيادة وداكشي كاع، حيت normalement كيقول لك ال maximum 24 كيلو في الباليزه، وتبارك الله ماما انا راه حيحات، جابت المغرب كامل جايبه معاها. المهم ان شاء الله الله يوصلها على خير وداكشي كامل، وخليكم مع الفيديو ديال ماما. سلام آية، أنا في الطريق دابا جاي أنا وباباك وأمجد. باباك طالع ليه الدم، الطريق عامرة، واحد شوية نوصل المطار إن شاء الله نزيد الفيديوهات. أمجد. نعم. دير هاي الآية. أمجد منك نالي المدرسة، قرا غير الصباح، ومنك نالي هاد العشية باش يمشي معايا. طبعا أمجد، مالك أمجد؟ كاين فرحان حيت غنمشي نخليك، ياك؟ ما بقى حتى حد يقول لك سير تحفظ، بقى يقول لك شحال سير تنعس. عاجبو الحال. يلا قول، غتوحشني؟ لا. بزاف ولا شوية؟ شوية. شوية، صافي. نص نص. وليدي مسكين يبكي. غتوحشني ولا باغي تمشي معايا؟ قول. توحشك. ولاش كتبكي صاحبي؟ صافي، المرة الجاية نمشي انا وياك. امجد حبيبي، بوسنا، يلا bye، يلا ديري bye bye. نعرف بقات لي امجد مسكين. آية، باش غنبدا لك وباش غنبدا تنقول لك اول حاجة سخر لي ربي شي متابعات ديالك وشي متابعين. حلوة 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 حلوه، الحمد لله، شكرا لله ربي كبير. غندخل les toilettes، نخرج نهضر معاك، صافي. انا آية دابا نعاود لك شنو وقع. الصراحة اي واحد وقف معايا في هذا النهار زعما وسهل لي هاد السفيره، الله يكثر خيره. وحق الله على كلمة شكرا قليله قليله بزاف حقكم. لقيت بزاف المتابعين ديالك آية هنايا وعرفوني مساكن وسهلوا عليا الحياة هنايا. بغيت نقول لهم شكرا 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 بزاف. حق الله الا كلمة شكرا قليله. عرفتي علاش؟ لان كاين الناس اللي بامكانهم انهم يعاونوك وبامكانهم انهم يدوا لك يد المساعده، وسبحان الله كيحسوا براسهم بحال غيعطوك الاكسجين، فهمتي؟ هذيك انا كنقول ربي ما كتبش لهم ديك الحسنة وصافي، ما هي هذيك الحاجة راه غادي دير غادي دير. شكرا لاي واحد وقف معايا، والله يسهل امركم يا ربي. ما عرفتش كيفاش الصراحه، خاني التعبير. شكرا بزاف. المهم ايه، انا واحد شوية غادي نطلع للطياره، بغيتي نطمنك عليا، الامور غادا بخير بامان الله. والهلا يخطينا الناس زوينين، حق الله العظيم اللي يخطينا الناس زوينين. والناس زوين تنقول لكم ما تبدلوش ما تبدلوش، خليكم قلبكم زوين مهما كانت الظروف، خليكم قلبكم زوين. راه ما عرفتش داكشي زعما فاش ربما ما يصرفهاش لك ربي انت، ولكن يصرفها لك مثلا في وليداتك، في صحتك، في الرزق ديالك، شحال من حاجة. ديروا المزيان ديروا المزيان، والله ما غتندموش. والناس الخايبين الله يهديكم الله يهديكم، راه ما غتعطيوناش الاكسجين. الاكسجين راه كيعطي غير الله سبحانه وتعالى. لو كان الاكسجين بيد الانسان كره حتى واحد فينا ما يتنفس. يلا bye bye، نتلاقاو في البريزي ان شاء الله ولا في الطيارة. بنات، انا في ممر السعاده. الله، بصراحة ممر السعاده والله. شوف شوف شوف. درجة الحرارة 20 درجة مئوية. نشكركم لاختياركم الخطوط الملكية المغربية. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à bord. Ici votre commandant de bord. Nous prévoyons un départ dans 15 minutes. Notre durée de vol aujourd'hui est de 9 heures et il est prévu à Sao Paulo un ciel قال لك غادي يكون تمايا الشتا. avec de la pluie et une température de 22 Obrigado. وقال هي ميرسي، قال هي ميرسي. صراحة نقولها اول كلمة غنحفظها، obrigado. Cloudy with rain and temperature 20 degrees centigrade. Thank you for choosing. Fasten seatbelt sign is on. كطير. Please take a moment to locate the emergency exit near your seat. They are clearly marked and located as shown. Escape path lighting will guide you to the emergency exit. In the event of an emergency evacuation, Шасси убрали. Шасси убрали. Нет. انا فوق السحاب، يا تشوفوني. نعست الحمد لله، قرب الوقت. قرب نهبط واحد شوية. انا نعست واحد شوية، معرفتش. الحمد لله وصلنا لمطار ساو باولو. نمشيو دابا باش نطلعو ونخرجو ان شاء الله. دوزنا تقريبا شي 10 سوايع ديال ال vol. هنا دابا الساعة je pense 11 لا ربع تقريبا ديال الليل. في المغرب عندكم شي 3 الصباح وقيله. يلا، une fois تانستالا كنهضر معاكم. ايا تلاقيت مع واحد البنت روسية جاية انا وياها موانسين. Can I have a picture with you? Oh, yeah. It's my friend. Hi, I'm so happy to meet you. Yeah, me too. Hi from Russia. Hi from Russia. Hi from Morocco. Thank you. انا وصلت. ايا دابا انا تنقلب على، عرفتي كاين الصهد هنا، سخون على المغرب، والله الا سخون. كنقلب دابا على شي واحد يكون هاز واحد اللافتة فيها سميتي، ما لقيتوش. شوفي، هادي يمكن des groupes ديال voyage، ياك؟ OK، غنرجع نقلب لداخل. Oh my God، لا تمشي نعيط لايه نقول لها تشوفوا فين واقف باش نبدا. المهم باش نبان، ما بانش ليا. هنا هنا ملي وصلت المطار ديال ساو باولو لقيت شيفور كيتسناني ديال اوبر. صورت لكم شي حاجه، كنت كنهضر مع ايه وقلت نصوركم. المهم شوفوا انا فين، حاولوا بلا مش الدراجة انا ندير الطواليت، حاشاكم حاشاكم. كي بلاتي نوريها لكم، كتبان نقية نقية بزاف وكبيره. انا دابا في واحد station، ياكم؟ انا دابا في واحد station اللي كتكون هكايا في الطريق، في l'autoroute. دابا وقيلا شي 4 ديال الصباح ديالنا حنا، نتوما وقيلا عندكم 8 الصباح. جاية الطريق كاملة وانا ناعسه. وقف في هاد البلاصة باش كيشارجي الطوموبيل ديالو، حيت كتشارجا غير بالضو. صافي تنوصل عاوتاني ونهضر معاك. عرفتي نعاس، ضربتها بواحد النعسانيت، ولكن صراحة الحال هنا سخون، الجو زوين، و كنعرف راسي فواش نشوف الكاميرا ولا نشوف المرايه. المهم حالتي بان عليا العيا اختي، بان عليا اختي العيا. المهم وقف باش يشارجي الطوموبيل. كاين مخدم ال clima، جاني البرد بزاف والله. ما عرفتش حتى كيفاش نقول ليه، ما كيهضر لا l'anglais لا الفرنسي حتى شي، كيهضر غير البرتغاليه. خدامه معايا غير ChatGPT بحال هكا و Google Traduction. دابا نقول ليه يا اما ينقص la clim. عرفتي والله الا لابسه الجاكيطه، هو مصواقش صراحه، ظريفين. حكا واحد الحاجة قالت ملي كنهضر معاكم، كان واحد الحاجه. عرفتي هاد الناس هنايا راه مغاربة تقريبا، مغاربه. عرفتي الملامح ديال الدكالي وديال تافراوت وديال المراكشي وديال الفاسي بحالنا تماما. لما هضرش بالبرتغالي ما تقوليش هذا راه ماشي مغربي. يلا خليتكم باش اختي نكمل معاك، درنا كلشي حاجه. انا وقيلا بدويه في باريس. المهم انا راه خليت الطوموبيل محلولة ياك، وجيت باش على اساس باش ندخل للطواليت، عطاوني هاد الكارطه ياك، دخلت بها على اساس غادي ندخل للطواليت. ما باش لقيت قدامي، قالوا لي isso isso، يعني من هنا ياك، يعني هي من هنا. وقيلا كاين الفطور. يلي ويلي، تبارك الله، الخير هذا، كاين الخير. ولكن خليت الطوموبيل محلوله، شنو غنقول لهم؟ تبارك الله ما شاء الله، شي زوين كيشهي. شد العجب لا تيراميسو هذا غريبة. المهم ما عرفت دابا واش نكوموندي ناكل ولا خلي الطوموبيل محلوله. هذا هو المشكل، الراجل غيمشي يقلب عليا ما غيلقانيش. ما عرفتش شنو ندير. ويلي ويلي، هي شتي اللي ما قاريش هادشي راه عندنا ال français l'anglais. المهم لا ال français باش نقول لكم راه ما ديكم حتى بلاصه، مازال l'anglais شوية كونت بها صداقات. شاد العجب هادشي، انواع من الفراميج. وهي وعدي السكر. شوفوا شوفوا شوفوا، هاد البلاصة عجبتني، هادشي فيها les fromages و les fruits. نتوما قولوا لي اش ندير. يا ميمتي انا كندير نترجم، انا ما عنديش حتى ال connexion، هو كيبارطاجي معايا. والله ما عرفت شنو ندير بيد. واو ناري حشومه، خليت السيد طوموبيلتو محلوله. المهم اللي فهمت، قلت ليها I wanna go out، exit exit، بقيت كنقول لها exit وهي تقول لي isso isso. منين جيت هاد isso؟ شنو هي isso؟ يعني وقيله هي من هنا، par ici وقيله isso. انا فهمت isso وقيله هي سعيده، سعيداتي exit اللي سميتها سعيداتي. عرفتي المعنى ديال؟ ويلي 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 على المحرمات، ويتك ويتك ويتك، حتى شد العجب. هذه مناضه ديالهم، زعما مناضه ديالهم غمزوا الحال. اوه شو اللي عنده شي مشيشه، شي غزال عندها شي كليب ولا شي مشيش. كانت فايته ايه جابت الميلود بحال هذا، بقى نعقل. شوفوا شوفوا، غنبرعكم التصوار ولا عليكم، غنطلع لكم في راسكم باش تخربق. يلا سعيدة يا exit. طوموبيل كره داوها هادشي، الراجل مخليني حاضيه لي طوموبيلتو، لقاني دايرة ولي ولي. واحد الحاجة زوينه، داكشي ديال البوذيين. الصراحة فيا الجوع، ولكن خفت من الطوموبيل ديال السيد نخليها ليه برا، حشومه. اش هادشي؟ ماشي لا jardin. ويلي شوفي اش مكتوب هنا. ناكاتسوغاوا garden. لا لا، غندخل نقرا انايا، ما يمكنش نبقى هكايا بحال الاطرش بزاف. ويلي عيب، كنحس براسي اميه. غنسير نقلب على شي مخرج. Photo de miniature. واخيرا خرجت. المهم هذيك الكارطه كتاخديها في l'entrée، كتدخلي كتمشي للطواليت، كتاكلي، تاخدي قهيوه، تشري les cadeaux، تشري مناضه ديالهم، اي حاجه. صافي، ملي كتخرجي كتعطيهم ديك la carte في la caisse، بحال كتخلصي بها. انا من عطيتو هذيك الكارطه كيسحب لي حتى الطواليت بالفلوس. ماشي مشكل، عندي دابا غير devises. المهم هو يقول لي it's for free. ايوا وقال لي من الفوق obrigado. المهم الكلمة الاولى اللي حفظتها هنا هي obrigado، يا ميرسي. ويلي، الراجل كيتسنى فيا مسكين، عطلته. يلا au revoir. هاي الطوموبيل كتشارجا، شفتوها؟ شوفوا شكون جا. بلاتي نحط التليفون. انا عرفتي قلت لك واحد السلام عليكم. شي ناس جاو نعسو، فاقوا، الكوزينة نيش كتقلب ليا في المجاره اش فيهم. لا، زيد القطعة ديال الاتاي. ايوا جات ليا النعناع. ويلي، شوف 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 يا اختي، شوف شوف شوفي، هذا الناس راه يقتلوني في البرازيل. اتاي كان باقي عندي. هي تقول لي حاجة المغرب ما كاينش بحال. قلت لها خصني نجيبها معايا انا. قالت لي عافاك، من هبطوا ذوقين. هبط قلبت على لقيتهاش، كنت غندوقها في النعناع. والله الا هنايا بحال هادشي كتوحشي، كتحسي بالنعمة ديالو حتى كتشي. الله. ما كاينش غير النعناع بعدا، كاين بزاف بزاف. شوف، ها هو سميتو. السالي. نسينا ما ورينا لك. هذا سميتو mini pão baguette، baguette ديالهم. كيسخن، عاود بان لي قطع. هما الخبز عندهم. المغرب. الخبز عندهم زوين صراحه، ماشي زعما. ايوا حنايا شوية قالت لك ماما نمشيو نتقداو، نضربو بالي الدويره هنايا في الدرب. كصاب. ايوا صافي. ماما جات بالشتا، كانت عندنا شويه، قلت لك كاين. بحال هذا شريتيه من هنا؟ اه، كاين هنا سيدي الكاس. ديك ماما جات بالشتا. ساعات ما تخافيش، جبت لك بلاصتو ديال تنوريك. ديال الطين. تنوريك فيه. حلفي بالله. سبحان. المهم باقي ان شاء الله فيديو جاي نديرو لكم شنو جات لي ماما في واحد الباليزه، واحد الجثة فيها 30 كيلو. شحال فيها تقريبا بحال هكا، شحال جابت لي واحد الباليزه كبيرة عمراتها ليا بالماكله. ايوا اختي، شنو نقول لك، اللي يخد علينا موال خلاو هذيك الجملة الشهيره، الله يسمح لينا من الوالد. انت كتزعل راسك، انا كنتفرج في الفيديوهات ديالك. شوفي كيقولوا لي ولاش كتشبه لك. فوتوكوبي. لا، ما كاينش الشبه، ويلي ما كاينش. سمعي، نقول واحد الحاجه، باش كنكون نتفرج في الفيديو ديالك ما بغيتش نبقى نشوفك هكا، كنبغي نشوفك عن بعد. يعني خاصك هذا الشيء تبداي تهبطي وتورينا اختي الموتشو بحال هكا. عرفتي بحال هكا كتزعل بحال هكا. دابا ما يبانش. راسك راه كاين البرد. كاين البرد كيما لابسه والو تحتها. صافي، بقاي تهضري بحال هكا من بعيد، يشوفوك تشي ويشوفوا. ايوا راه شي ناس اخرين كيقول لي ما تبقيش تبيني كرشك. شكون هما العين زعما؟ والله ما الناس ما عارفينكش، كحامله تيشوفوك عاد غادي عين. والله الا كيبقاو يقولوا لي خبي كرشك، خبي كرشك، صح والله. زعما قلتي لي هادي جديدة اختي، بنتي تبدلات عليا في هاد البلاد. لا، كيبقاو يقولوا لي كرشك ما كتصور، انا حاطه على تصاور وكلشي. سير تلعب بلادنا. تيما جابتنا الميركادو نيشان. كوندور، الصابون والتيدو. هذيك خاصني دابا. شوفي، كاين هنا التيد، كاين فيري فين شريتو غا هو فين، والله ما عقلت. قال تما ديك الجهه، تما الهين. هين إيه. لا صافي، هي هذيك واحد، خذها، خليهم ثلاثة بربعة، خليهم هنايا راه 15 الكيلو. يا شي واش فهمتي؟ دابا انا غناخذ هذيك كلها. شفتي دابا هذه 15 الكيلو. عرفتي. ما كاملاش هادي القرعه، 2 ريال الكيلو. تهز هم، شوف راه فلوله. راه قلت لك كاينه. قالت لي راني جايبه لك هاد الشيء كامل معايا، قلت لها راه كاين. شوفي راه. قلت لك ما كاينش بحال ديالنا، شوف. بصراحة بحال ديالنا، انا بان ليا مخلط، شوفي صفر. ما كاين، تختاري جوج يا البيض، شوف. كثرش، عرف راسي راه بروتين. شوف. غسلينا حنا ديالنا، تيبيعوا لك الترابه باش لا راه كاينين شي حاجة ما كيغسلوهاش ولا كاين شي حاجة كيغسلوها. اش كيقولوا لها هذا؟ سميتو سكينجبير. بزاف، لان بغيت كل ساعة تخصني شي حاجة نجي نجيبها. واه، حيت قريب. شي طريق. السلام. كيبان لي انا ماما غتولدني قبل الوقت. خفت، جيت جلست باش ندوز على القبيه عامرة لي دانون. سخفت سخفت سخفت، اوف ناري شحال تمشيت. عرفتي شحال؟ عرفتي معاش دخلنا لهنا الكوندور؟ دخلنا باقي كاع ما طاح الظلام. عرفتي دابا ما يمكنش، درناه كامل كامل، شافت حفظات، بس المرة الجاية تجيبها. سخفت والله سخفت. المشتريات ديال ماما فجات نص شعر، حيت صابش هاد الايامات، خاصنا نصبنوا الحويجات. المهم حنا راه يلاه تقدينا القضية تما. ما غنتسناوش حنا الشتا تتصحى، راه باهي غتشد السمانه. ماما جات بالشاهه، كان الصهد. الشتا اللي جات oui. هاد الفران ديالها. ما عرفتش راسكم منين جات ماما، وهي مسكينه كتصايب هادي ودير هادي، حتى باقي ما حليناش البالز اللي جابت. نوريكم الزرابي، شوفوا على سميتها. بعدا البارح كانت الشتا كتصب، اليوم الشمس صح. شوفوا ماما وزيد في حياتي، صبنات ليا الدار كاملة. انتم شوف كاع الطابيات، كاع الزرابي، المانط، كلشي. رجعت لقاتني دايرة حاله هنايا. مشيت السبيطار الصباح لقيتها. شوفوا هذاك النشار اللي شرينا البارح راه ناشره. شوفوا اش كيبان لهم دوك سميتو السربيتات. عمر شي دار في هاد البرازيل، في هاد الاقامه، دارت. المساليت الرسمي ديال المراة المغربيه. عرفتي البارح مشينا للسبيطار، دار لنا bébé واحد ال prank، بدا معنا تا هو في داكشي. كيصحاب لي البارح غنولد. ويلي، ما صورتيش داكشي البارح؟ ما صورتش، صورت لقطة وحده صافي. نقدر نحطها لهم، نقدر نحطها لهم دابا فاش يشوفوها. نبانو ولا لا؟ يا ماما قول لهم حنا فين غاديين. يا خوتي مزينة استقبال عندك. وعدي الصقع جاية قدامي سخان. واو، راه واقيلا مع كملت شوية، انا راه باقا بزيف في حياتي، ما خلاتش كاع فرصة زعما. ماما واقيلا مع الشمه جات عندي ويقول الله هي الفرصة فين نهبط دابا. قال لي عتقيني. الميمه. عتقيني. قال لها الله الميمه دابا دابا. خرجت بدات نصبغ شعري. لا لا لا. الناس زربت عليا، شوف على حالتي ويامي كلشي. كنت باغا نضربها لك بواحد الفركه، جايبه لك الصابون، جايبه لك، ويلي ويلي ويلي، حيدي حيدي، حنا ما نديرو عرفنا حاجه. شنو هو هادشي هذا اللي طاري، وحنا غادي نشوفو، غادي للسبيطار. اش بقات لنا؟ 6 دقائق. خلينا نعس، ما نعسش. راه خلاك تنعسي الصباح، مالك؟ شحال نعسنا؟ شي 3 السوايع وقيله ولا. شوف هادو هما الشجر اللي دوات لكم عليهم ماما. هاد الدار هادي كيصبغوا، اش كيصبغوها من الله. واحد الشجرة. مازال ما كتبانش مزيان كما كنشوفوها حنا فاس. حيتاش ما ضرباش ميشه. المهم حنا نديوكم معانا في بلاصة ديال التصبين صافي، تماك غنساليو الفيديو. ان شاء الله الفيديو الجاي غتشوفوا الباليزه ديال ماما، باقا ما حليناش. ال réaction الحقيقية الاولى غتشوفوها، نشوفها معاكم ان شاء الله. شو شعري خسر من هنا، راه هادشي اللي قلت لهم باش الشمس الشمس. باقي كلشي هو هذاك. خلينا نشوفو معكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. حنا ركبنا في اوبر دابا، غادي لديك البلاصة اللي غنصبروا فيها. ها هي ام العزيزه، اول مرة تخرج بالنهار، تشوف الدنيا كي دايرة والديور. قلبي. هادشي راه غير البارح كانت صبه الشتا واليوم ما نعاودش ليكم. شوف هاد البلاصة ديال الشوا، هما راه كيموتوا على الشوا، شعب كيموتوا على اللحم والدخان اكثر منا. حنا وصلنا للبلاصه هي هادي. شوفوا راه جايبين جوج باليز ديال الحوايج، انا نوريكم. شوفوا هنا دايرين بلاصة ديال الدراري الصغار، اللي جبتي معاك ولدك ولا بنتك كيبقاو يلعبوا هنا. فاش كتبغي تخلصي كتجي هنا اوتوماتيك هادشي. المهم نوريكم شحال خلصنا بالريال البرازيلي، 78 ريال برازيليه، اربعة الماكينات ونشافه. من بعد حنا سالينا التصبين، دابا بقات لينا التصبينه وحده، ياك ماما؟ لتحت بقات وحده ديال شي حاجة بيضاء، وكلشي كلشي شفناه، كلشي صافي، دابا بقى لينا والو. المهم غنسالي لكم الفيديو هنايا في هاد البلاصة وصافي، غنسالي لكم الفيديو هنا. ان شاء الله الفيديو الجاي غيكون ديال الباليزه، الحوايج اللي جايبه ليا ماما من المغرب. صافي بارك عليهم، الفيديو راه فيه 30 دقيقة ولا اكثر، طولنا. صافي ان شاء الله الفيديو الجاي، وباقي ان شاء الله يجيو فيديو اخرين. ضروري ان شاء الله. دابا غنسالي وغادي نصوروا لكم الفيديو الجاي. ماشي غنمشيو للدار دابا ونصور فيديو ديال الباليزه، يعني ما تعطلش عليكم شي يومين وتلقاوه تلاح ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم، يلا. bye bye. كويسه. جبيها.